السلام عليكم يا جماعه. النهارده جايين عشان نشوف هما بيشتغلونا امبارح ولا ايه. السعد مرضيش يجي، مرضناش نعرفه. انا واحمد جايين. يلا يا احمد. يلا خلي بالك. وقايلين لعادل اللي هو هيجي. خلي بالك عشان في ايه طوب هنا. يا عم استنى، هما بيضحكوا علينا يا عم. امبارح هو شدني، ما شدش عادل ليه؟ انا خايف. انا كمان خايف بس في النور هناك. ثواني. لا يكون يا عم راجل كبير مع السكه دي خايف بس. يعدي عليك. يا حاج يا عم، ده واحد لابس كشاف. ايه دي يا عم؟ مين ده؟ يا حاج استنى يا اسطى، ما تروحش يا اسطى. يا عم عايزين نشوف في حد هنا. في حد خبط يا اسطى. في خبط يا اسطى، في صوت خبط يا اسطى. يا عم تعالى، هو المفروض نعمل اللي احنا جايين نشوفه يا حاج. هما بيشتغلونا، ده راجل يا عم من حاج. يا حاج راجل اشتغل. يا حاج يا اسطى بالله عليك يا اسطى، ما تيجي نرجع يا اسطى. يا عم هما كانوا بيشتغلونا، احنا عايزين نشوف في حاجه هنا. بسم الله. في صوت حاج ايه دي فعلا ده شكله يا اسطى. ده يا اسطى بالله عليك يا اسطى. لا يا اسطى ما تروحش يا اسطى بالله عليك. نشوف وشه هو ولا واحد بيشتغلنا وهم متفقين يا عم مع بعض ولا ايه؟ بس الدرع واحد. موت اهو يا عم ما نشوف هو ايه البضاعة اللي هناك دي. يا اسطى ما تروحش يا اسطى. يا عم خلي بالك بس، اصل ده بيختفي. بالله عليك ما تروح يا اسطى. يا اسطى بالله عليك ما تروح يا اسطى. متولي ارجع متولي. ومش امبارح كان وشه ابيض يا عم؟ ده شكله وشه احمر. لما احنا مش متحدث فيه ده وشه احمر يا اسطى. هو مين ده اصلا؟ يا عم. انت ما جيتش معانا امبارح صحيح؟ يا اسطى واقف هناك اهو. يا اسطى ارجع يا اسطى. اقعد. يا اسطى بالله عليك نرجع يا اسطى. تعالى نشوف وشه بس. عايزين نشوف وشه. تعالى. ما شفتش وشه. تعالى. لا تعالى. هو ماشي. هو واقف بظهره ولا ده وشه؟ ده وشه احمر يا احمد. لو مسك حد يا احمد هيموته. ده مسكنا امبارح ده تاني هيموته. اجري يا احمد. يا نهار ابيض. نار يا احمد. نار يا احمد.
لا بس احنا لازم نعرف هو مين ده وبينام فين. هتنخش؟ عادي يا عم يلا. بس خلي بالك لو حصل اي حاجه في الكاميرا واجري وانا هحصلك على الطريق من بره. بس خايف يا اسطى، انا اللي كان جابني معاك. ماشي، ما احنا عايزين نعرف مين دي يا احمد، انت ما تعرفش ايه اللي حصل امبارح. مش عايز اعرف. يا اسطى هو يا اسطى شوف هو بيولع فين، بيولع فين يا نهار ابيض. هو يا عم اللي هو بيولع ليه؟ خد بالك دي انت جايب الولعه؟ هتستك كمان كده. خلي بالك بس العصاب تحت هناك، بس اقعد بقى اقعد ما تعملش صوت. نهار ابيض. مسك يا احمد، مسك يا احمد، مسك يا احمد، سيب صاحبي. يا ابيض، مسك يا احمد، سيبه. انا متولي، سيبه، انا متولي. ها اجري يا احمد، اجري يا احمد. خد هات العصا دي يا احمد. لازم ننادي على حد يلحقنا. انت شفت شكله؟ العصايه ورا اهي، ورا التخينه اهي. خلي بالك. يا نهار ابيض، ده عينيه بيضه يا جدع. يا نهار ابيض. مش عارف اروح هناك. ما تروحش يا احمد، ما تروحش يا احمد. يا نهار ابيض. اجري يا احمد، اجري يا احمد بقى وراه. خد بالك في حاجه على الجبل دي، في حاجه مربوطه بيه على الجبل دي. العصايه التخينه ده. انا عايز الف من ورا الجبل. طب خد دي العصايه التخينه ده في ايدك اللي قدام رجلك ده ايه؟ لو جه عليك اخبطه. كسرنا ظهري. تعمل احمد ما تخاطرش بحياتك، كان هيولع فيها امبارح. ارجع يا احمد، خد يا احمد، خد بالك هو عامل فخ. يا نهار ابيض. واحد يا جماعه قاعد على فكره، هو عامل فخ لاحمد بيسحبوا عليه. يا احمد شوفوا يا جدعان، دي ميه اهي، دي ميه. شوفوا يا جدعان وشه عامل ازاي. احنا مش هنأذيه، بس احنا جايين عايزين نعرف انت مين. اجري يا احمد، اجري يا احمد، اجري يا احمد، اجري يا احمد، ده كان هيمسكك. خليك وراه وانا هخليك تشوف شكله. انت شفت شكله؟ احنا بيضة يا اسطى. احنا بيضة والوش بتاعه احمر. امبارح كان وشه ابيض. انا هلف من ورا، هلف من ورا، هحاول اخليه ما يشوفنيش وهمسكه. عايزك تحاول تموته باي طريقه. ماشي، بس خلي بالك، خلي بالك. يا نهار ابيض،
يا نهار ابيض، خلي بس يخلص. يا نهار ابيض. يا اسطى انا مش عارف انا ايه اللي جابني هنا اصلا. تعالى يا احمد. يا نهار ابيض يا احمد، هو ماسك ايه في ايده يا احمد عمال بيولع؟ بيولع يا اسطى. نهار ابيض. إيه ده وشه لون البتاع اللي هو ماسكها. يا اسطى الشجره مولعه جنبه، الشجره هي اللي بتطلع. الشجره دي مسحوره. ده الشجره اللي بتطلع. لو خدت بالك هو تحت اهو، الشجره هي اللي فوق. ولي اجري يا احمد، اجري يا احمد. بس هو قاعد هناك اهو. شايفين يا جماعه الشجره؟ لو خدتوا بالكم هي مولعه، الشجره مولعه وهو اهو. هو اهو ماشي ماشي يلا. الشجره هي اللي مولعه، الشجره مولعه اهو. هو قاعد هنا اهو، الشجره مولعه اهي. خلي بالك يا احمد. هات وشه يا احمد، اخلع الوش. نهار ابيض، غزك بايه؟ نهار ابيض. احمد يا جماعه، احمد احمد قوم، ده جاي اهو. مش هحاول اشغله لغايه ما تقوم. انا عايز اعرف هو ايه. هات لا ما نمشي. تعال تعال يا احمد، معلش خلي بالك جاي من عندك. اختفي. خلينا مع بعض، خلينا مع بعض. تعال تعال. كنت همسك الشال واكشف وشه. لا تعال من اهو. تعال يا احمد، قلت لك اجري يا احمد. انت حاجه نمسكها في ايدنا. احمد ما تقفلوش يا احمد، انا كنت خلاص مسكت الجلابيه ومسكت الشال اللي هو حاطه. الحته دي عامله كده ليه؟ تشوفوا يا جماعه كلها شجر، واحمد مش قادر. احمد عمال بيرجع، احمد مش واخد على الحاجات دي. احمد بيجي معانا ايه ضحك وبس. انا اللي زنقته، معلش بقى يا احمد. بس انا عايز اعرف هو مين ده اصلا. انت ما تعرفش هو عمل فيا ايه. احنا عندنا دلوقتي نخرج من هنا. وانا مش عارف ايه اللي جابني معاك اصلا. امسك اي حاجه في ايدك، ممكن تلاقي هجم عليك فجاه. انا خدت منك الكاميرا عشان عارف اللي هو ممكن يوقعك. احمد هات الشفيق بتاعك. احمد تعال ورايا يا احمد، ما تمشيش من ورايا يا احمد. احمد ركز معاي. احمد قدام الشجره اهو يا احمد. يا نهار ابيض يا احمد، هتحول على ميتنا يا احمد. هيزقل يا احمد. احكيشوا ودي. تعال يا احمد، خد يا احمد، مش لازم يضيع مننا تاني يا احمد. خد يا احمد. خلاص خد يا احمد، انا هنا اهو. امسك يا عم الكاميرا كده، لازم انا اقلع القميص. امسك كده.
الشنطة بتاعتنا فين؟ اهي خلوش ياخدها. حطيتها هنا يا احمد. فيها سلاح. سكينة في قلبها يا احمد. احمد ما تبعدش يا احمد من ورايا. المرة اللي فاتت كان هيعورك. ما بقتش هو اللي بيلحقني بسرعة، هو سريع. استنى تحت كان في شبشب. بقى احمد هنا. انا لاحظت ان هو اول ما بيخش علينا بص الجو بيغير. اول ما بيجي يقوم جاي طافك الفلاش على طول عشان هو بيزقل على الفلاش. واحده واحده بقى. يا اسطى احنا لازم نمشي. ولا راح فين يا عم؟ بص على الجبل اللي هتلاقيه جاي منزل لنا من عليه. دي المايه يا جماعه زي ما قلنا لكم. المايه اهي. تعال في حد؟ ده هو يا اسطى اجري اجري يالا اجري. يا نهار ابيض. هك كده بقى، هك كده عشان عايز اعرف هو اللون. يا نهار ابيض يا نهار ابيض. احنا لازم نمشي يا احمد، احنا لازم نمشي، احنا لازم نمشي يا احمد. اجري يا بتولع هنولع. انت اتلسعت مش عارف انا بمشي منين يا احمد.